كالي المهم دبروا راسكم. ديري يدك قلت لك، ديري يدك. قداش ندير الاشجار؟ ديري يدك. ما ديروش بزاف، ما تخلطوش هذيك. الميكرو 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 صاي الميكرو الميكرو بزاف بزاف. لا لا لا، الميكرو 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 صاي صاي الميكرو. عطتنا الأستاذة ليلى، عطتنا الرسامة ليلى لوحة تاع الرسم مكتوب فيها عيش المخيم الموسم الأول، درنا فيها البصامة تاعنا كاع. لا لا نوار، لا نوار. وكريم كتب لي اسمي في جبهتي. كريم الميكرو. خليهم خليهم، ماشي هكا ماشي هكا ماشي هكا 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 ماشي هكا ماشي هكا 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 اخي، وين هكا هكا؟ هاش قلت لها هكا بس. ما تمسونيش. ماشي هكا، علاك دير هاك؟ ماما شوفي لي كشراني. كان ندير هكا في الدار كي شغل ماشي يزعفوا عليا ولا حاجة، يقولوا لي روح كي شغل روح امسح ونروح نمسح خلاص.